شتي القصر لداخل راه ما كاينش غير عبيد العافيه، راه كاينين العبيد العافيه، كاينين المخازنيه، كاينين الشوارديه، كاينين مجموعة ديال الاسماء، وكل هادو عندهم قيد ديالهم، وكلهم كيلبسوا الجلال البيضين والطرابش احمر، وكل وحدين عندهم الكرادات ديالهم. الشوارديه المخازنيه هما لتحت، فوق منهم الشوارديه، كاينين وحدين عاوتاني عندهم واحد السمية اخرى تنسات ليا، عاد باش كاين عبيد العافية، وشي كيبرقق بشي. غتكون دايزه شي وحده من الداخل ديال القصر، واخا تكون غير خدامه لداخل، تنهضر لك من دوك الدريات اللي خدامين لداخل، تشوف فيها، شتي ماشي تشوف فيها، شتي غير الا تلاقات عينيك مع عينيها. لان علاش قلت لك انا قبيلة تيقول لك ال changement de position، ال changement de position راه خصك تهرب اصاحبي. واش شتي الا شافك عبيد العافية ولا شواردي ولا مخازني، غير عينك تلاقات مع عينيها كيقطعوا لك اصاحبي، حاشا الا كانوا معنا العائلات هنا، كيقطعوا لك العضو التناسلي ديالك اصاحبي وكيكوك بالعافية. راه لا يمكن انك، راه تنقول لك انا خدمت 3 سنين لداخل ديال القصر، راه j'ai jamais شفت عينيا. لان باش تعرف واحد القضية، دا كود في القصر، une fois تيقولوها لك، تيقول لك une fois تشوف شي وحده من ديول القصر عرف راسك، هي ما خصش عينيك تلاقى مع عينيها، يا اما متي يا اما متي يا اما قطعوا لك وكواو لك. شي حاجة كنهضر معاك، كنهضر معاك ماشي تندير معاك الافلام وتنهضر معاك الحقيقة. تنهضر لك انا دابا في العهد ديال الحسن المجرم، الدريات كانوا كيدخلوا بدوك les fourgonnettes fumées، كنشوفوا كيقول لنا كاين الكود ديالهم، ما عقلتش عليه الكود ديالهم، تيقول لك راهما جايين، ما كتشوف والو، الشيفور ما كتشوفوش، كلشي fumé. الخازنيه اللي هما سميتهم الشوارديه، هذوك اللي كيلبسوا الشوارديه جلابه بيضاء وطربوش احمر اللي كيقولوا هذوك عندهم واحد القيد ديالهم، القيد سميتو مرجان، قيد مرجان عن طايس هو عبد. هاد القيد مرجان العقوبة ديال هاد العبيد هادو باش كيعاقبهم الا شي واحد دار شي فالطه والفلاقه. واحد شنو هو الا تعطل الشيء هذا ما كانش محسن مزيان وجهه، ما كانش محسن، والفلاقه، الفلاقه كيديروا ليه الفلاقه صاحبي. و 1900 انا خدمت تمايا في 1994 حتى 1997، وهادشي راه بقى دابا، لان باقي عندي اصدقاء خدامين في القصر الهلاكي، باقي gendarmerie خدامين في القصر الهلاكي. والفلاقه كيشدوا ربو، كيهزوا ليه رجليه السما وكيجيبوا الزرواطه وكيديروا الفلاقه على رجليه. هو الدولة عندهم باقي خدامه بالفلاقه صاحبي. الفلاقه والفلاقه صاحبي، باغيين كتفشلوا بالقصوره ديالكم بالفلاقه صاحبي. الفلاقه حضرت ليه انايا، انا شدوا واحد العبد تما، واحد العنطيس تمايا، وهزوا حيدوا ليه البلغه وهزوا ليه رجلو كيغوت بحال المراة وبركوا عليه بالعصا الرجلين. الفلاقه صاحبي، واحد راه هرب سمح في ولادو ومرتو على قبل الفلاقه، لان دوزوا عليه الفلاقه المرة الاولى والثانية والثالثة ومبقاش قادر يصبر، وهرب هرب هرب، ما بقاوش عارفوا فين هرب اليوم. واش حرق مشى شي فلوكه وقال اللهم نحرق ولا نرجع يديروا لي الفلاقه. هذا داروا لي الفلاقه انا في ال gendarmerie انايا. سعدون راه كولونيل دابا، راه كان قبطان تاعها، كان هو اللي شاد المركز ديال التكوين ديال الجدارميه. حنا شي 20 واحد داروا لنا الفلاقه على رجلينا صاحبي، و gendarme يا صاحبي، élève gendarme، انا ضحية ديال الفلاقه، انا stagiaire gendarme stagiaire، وداروا لنا الفلاقه صاحبي وربطوا لنا رجلينا صاحبي، وتجمعوا علينا وربطونا بالقنانب وربطوا لنا رجلينا والفلاقه صاحبي. وتهضر معاك انا تنقول لك انا التجارب ديالي انا والفلاقه، عطيني الفلاقه صاحبي، راه تعذيب. اش بدير بنادم الفلاقه؟ راه تعذيب، وكاين عقوبات، كاين قانون، كاين عقوبات عسكرية، عقوبات العسكرية كيكون فيهم الحبس، كيكون فيها النقاط، كاين فيها بزاف الحوايج، ولكن باش دير لبنادم الفلاقه صاحبي كارثة.